عرض النهارده بمعرض اولاد عوض بانيو انجيليو سيملس بالجانب قطعه واحده مقاس 170 في 75 باللون الابيض، وبيتوفر منه 7 الوان منهم الاسود والجراي والجرين بلو وفي الريد. تقدر تختار منهم اللون اللي يعجبك. شرفنا بالمعرض. وفي منه بانيو جاكوزي، وبانيو جاكوزي سيملس ارخص بانيو جاكوزي في مصر، ضمان شركة دروفيت. 10 جيت هواء 1 موتور، بانيو 170 في 75. افضل منتج بافضل سعر بمعرض اولاد عوض.